الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. هلا معك الذي خلق فسوى. ايوه كده، ما شاء الله، أحسنت. ما شاء الله. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله يا سلام. سلم يا عين يا عين. وين مختصر؟ بدك تختصر. الله نعم. هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. बहुत अच्छा, जबरदस्त. ونيسرك لليسرى. बहुत खूब. ما شاء الله.